السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم عنا دايما محلات أبو هند. رانا نستناو فيكم باش تطلعوا باش نبداو نحكيو لكم واش كاين. مازال راني نستنى فيكم باش تطلعوا ان شاء الله ونبداو نوريو لكم واش كاين السلعة، واش كاين جديد. دايما محلات ابو هند فوق ال marché تاع الساعة. راني نستنى فيكم باش تطلعوا باش نبداو، حتى تطلعوا ان شاء الله باه نبداو بقوة. لازم نستناك فيكم تطلعوا بقوة. هذا وين 12 بقوة. زيدونا شوية باه نبداو. على بالي راكم متحمسين، على بالي بلي راكم تستناو. خليونا حنا ثاني نروحو نرقدو، طولتو علينا، طلعوا برك. هذا ما كان. كثرونا من ال partage، بارطاجونا. مرحبا بكم عندنا محلات ابو هند. دايما toujours غير جديد، غير جديد. و les prix ما تحكيوش، راكم تعرفوا. Bon البارح سيينا باش نديرو ال live، الله غالب. اليوم ديسيدينا ان شاء الله، قلنا باش نبداو. راني نستنى فيكم باش تطلعوا باش نوري لكم السلعة. السلام ورحمة الله، السلام ورحمة الله، مرحبا بكم عندنا. زيدوا طلعونا شوية باش نبداو. محلات ابو هند فوق ال marché تاع الساعة، bien sûr سطيف. Bon كيما رانا دوك نوريو لكم واش كاين سلعه، وان شاء الله بالجمعة ان شاء الله العشوه نزيد نوري لكم. كاين des modèles تاع موديل بزاف تاع الصيف نوري لكم ان شاء الله. هيا لينا طلعونا شوية، خلونا نروحو حنا ثاني، نروحو. رانا من الصباح رانا عيينا، الله غالب راكم تعرفوا. زيدوا طلعونا شوية نبداو لكم نوري لكم السلعة تاع اليوم. Bon نبداو ان شاء الله على بركة الله. Bon قبل ما نبداو صلوا على النبي. Bon نبداو على بركة الله. نبداو بالسلعه تاع 100 كالعادة. رانا زدنا جبنا من السلعة تاع 100، راهي كاينه متوفرة تاع 100. هذه السلعة تاع 100 راهي كاينه. Bon كاين les modèles وكاين بزاف les modèles فيهم، كاين هذا تاع الورده، كاين كلشي. Bon كما نقولوا حنا راه اول مرة نديرو ال live، parce que بزاف لي دومونديو منا قالوا لنا ديروا ال live، ديروا ال live، ديروا ال live. رانا درنا لكم ال live، راه كاينه السلعة. بارطاجيونا، مرحبا بكم عندنا. نحلو ان شاء الله صباح على 9 تاع الصباح ان شاء الله. مرحبا بكم. غير الزواوله ان شاء الله كامل يلبسوا زواوله ان شاء الله، اللي راح تعرس، اللي حابة تعاود الزواج، اللي حابة كل شيء كامل تلبسوا كامل ان شاء الله. هذه سلعه تاع 100. Bon نبداوكم ان شاء الله، نزيد نوريكم موديلات تاع هادو غير ب 130. هادو les modèles كما راه ب 130. هادو غير ب 130، ب 130. هذا تاع الطرز، هذا style قفطان ب 130، ماشي 400 ولا 500 ولا، غير ب 130. كاين bien sûr كاين les couleurs ب les tailles هكذا هكذا كما تشوفوا مليح. ما يكفيناش الوقت باش نحل كل موديل، ولا لا غالب الوقت ما يكفيش، لا غالب. هذو ب 130 كاين اللي يتفرقوا. ب 130 هذو كامل اللي راكم تشوفوا فيهم 130. دوك نوريكم، دوك تشوفوا les motifs هذاك، دوك في les mannequins تشوفوهم مليح. ب 130 هذو les modèles اللي راكم تشوفوا فيهم ب 130. ها هكذا ان شاء الله راهم يبانوا ب 130 هكذا. دوك في les mannequins هذاك تزيدوا تشوفوهم مليح. هيا بارطاجيونا بارطاجيونا كل modèle les couleurs تاعو و la taille bien sûr. ها البس الزوالي. ها كل موديل يتفرق. هذو السلعة تاع 130. شوفوا 130. بارطاجيو لنا برك هذا مكان. نحن الأصل والباقي تقليد. la force القوة تهدر. بزاف بزاف كاين، parce que ما قدرتش نوريكم كلش، الله غالب الوقت ما يكفيناش والتعب وذاك تعرفوا. نوريكم اللي قدرنا، الشيء اللي قدرنا عليه نوريكم. غير ب 130. مرحبا بكم عندنا. Les couleurs كلشي غير ب 130. هذه السلعة تاع 130. ب 130. محل تاعنا في سطيف فوق ال marché تاع الساعة 1006. مرحبا بكم معنا، مرحبا بتاوعنا لهنا بس تاع سطيف، مرحبا ب 48 ولاية، مرحبا بكم معنا. نزيد نعاود نقول لكم باللي المحلات تاعنا راهي في سطيف فوق ال marché تاع الساعة 1006، بلاصة يسموها 1006. bon لي سطيفيه وهذاك اللي يعرفوا البلاصة وهذاك كلش، واللي موش منا من سطيف ولا هذاك، رانا حلين في سطيف فوق ال marché تاع الساعة 1006. مرحبا بكم عندنا محلات ابو هند. ودوكا نروحو فهموني، راني كنت نعطيكم في les modèles تاع 130 باه هكذا اللي يجيو عندنا وهذاك ما يهرجوناش، ما يقولوناش هكذا راه هذه تاع 180 ولا هذه تاع 100. هذو les modèles اللي كنتو تشوفوا فيهم راهم تاع 130. دوكا نروحو les modèles تاع 180، وراهي الكمية راهي محدودة. هذو les modèles دوكا تاع 180 والكميه راهي محدودة ب 180. قبل كنت نوري لكم في تاع 130، دوكا راهي هادو تاع 180. الكمية راهي محدودة، ومرحبا بكم عندنا. وغدوه ان شاء الله دائما نحلو ان شاء الله على 9 تاع الصباح. مرحبا بكم عندنا. كيكون نظام ويكون مكانش الهرج هذاك كامل تدي وكامل تلبسو. عاونونا نعاونوكم، نتوما تعاونونا حنا نعاونوكم. ورانا مازلنا ما قلقناش مليح مليح، رانا نقلقو غير بشوية، كل ما نزيدو نقلقو نزيدو نريبو لكم، نهبطو في ال prix. بارطاجيونا برك هذا مكان. هيا لي تبارطاجي بزاف، قالت لك بزاف عنده جبه. مرحبا بكم عندنا، مرحبا بكم. ال prix راكم تعرفوا prix ما كانش كيفو يسمى والله. ان شاء الله كامل تلبسو. Bien sûr ب les couleurs كلشي ب les tailles. هذوك تاع 180. تاع 100 رانا وريناها الاخت، رانا وريناها بدينا بها هي الاولى. هذه تاع 180. شوف bon، واش راح نقول لكم، دوك نحل لكم موديل تاع 100، هذا تاع 100. bon، راكم demandيو بلي نحل موديل على الاقل واحد، دوك نحل لكم كل موديل، كل سلعه نحل لكم موديل منه وصاي. دقيقة، هذا تاع 100، ها غير ب100. ها مرحبا بكم معنا، وغدوة ان شاء الله نتلاقاو ان شاء الله ودرنا هكذا كما نقولوا حنا live هكذا، درنا هكذا والله تعب وهذاك سما على جالكم، رانا كل شيء هذا كامل على جالكم. partagيو لنا برك هذا مكان. مرحبا بكم عندنا محلات ابو هند و la force qui parle. la force qui parle، نحن الاقوى toujours toujours، ورانا toujours دائما مع الزوالي، دائما دائما مع الزوالي. مرحبا بكم عندنا. زيد نوريكم الواجهة هكذا باش تعرفوا. محلات ابو هند، هذه هي الحانوت تاعنا، تول تاع الصاكات، لا اللي يبيع الصاكات وكلش، محلات ابو هند. bon، اللي ما تعرفش البلاصة ولا هذاك باينة، فوق ال marché تاع الساعة، ها ال marché تاع الساعة منا، وهذه منا هذيك شغل تلقاو براكه زرقاء منا، هاي باينة en face ليه juste. محلات ابو هند، محلات ابو هند. مرحبا بكم عندنا، سلام.